السلام عليكم la famille، واش راكم؟ قناة مهدي immobilier اليوم ترحب بكم من زرادة اللي جبنا لكم منها شقه F3 83 متر مربع بسومه تاع 900 مليون. en plus حتكون sur deux façades بعقد ملكية ودفتر عقاري. الشقة تاعنا الحاجة اللي تميزها هي الموقع الاستراتيجي و l'accès facile تاعها. نعطيكم repère خفيف، تعرفوا les deux pompes à essence تاع زرادة اللي وحده en face وحده، juste موراها كاين دخله à droite، تدخل معاها après تطلع فوق ال pont تكمل tout droit تجيك la brigade تاع les gendarmes à droite، juste en face ليها كاين واحد الدخلة تدخل معاها راهي تقابلك directement في les blocs تاعك. كيما راكم تشوفوا العقار تاعنا جاي sur deux façades. الحاجة الاولى عندك une aire de jeux plus les places de stationnement عاد دخله، كيما حنا نقولوا des places de stationnement en plein air في la cité تاعك. المنزل تاعنا حيكون محتاج une rénovation complète، كيما راكم تشوفوا راهو قديم شوية mais فيه potentiel روعه. نبداو لكم بالدخله ونعطوكم باقي les détails. كيما راكم تشوفوا هذه هي la porte d'entrée تاعنا. عندك على la droite تاعك un grand salon اللي حيكون فيه un balcon كيما راكم تشوفوا، salle de bain sanitaire اللي حيكونوا séparés au fond، هذه هي. en plus عندك une cuisine avec buanderie avec une grande fenêtre و les deux chambres تاع واحد 12 et 10 mètres carrés اللي حيكونوا ضاويين و très bien éclairés. نعطيكم des détails خفاف باش نبداو لكم ب les deux salons ونروحوا لباقي المنزل. هاوليك le salon تاعنا كيما راكم تشوفوا il est très spacieux، هاوليك جاي بزاف كبير وفيه un balcon لهنايا، هاوليك aucun vis-à-vis. هنا ما عندك aucun vis-à-vis في ال côté في la deuxième façade تاعك. هذه هي هنا خصاتك une petite rénovation وان شاء الله باذن الله المنزل تاعك حيكون جديد. au fond عندنا salle de bain sanitaire، هامليك هاي ليك sanitaire تاعك وهاي ليك ال salle de bain ديالنا. دوكا نروحو نشوفو la cuisine. La cuisine elle est très spacieuse، هاي ليك وفيها une fenêtre اللي تدخلك la lumière du jour، وهنايا une buanderie، هاي ليك elle est très spacieuse. Même عندك la place وين تحط la table تاعك، هاي ليك تعطيك نظره على la première façade. كيما راكم تشوفوا presque les appartements اللي راهم en face راهم كاع rénovés. هنا عندك la buanderie كيما راكم تشوفوا، ما شاء الله l'appartement تاعنا فيها potentiel روعه. هنا juste عند دخله à gauche عندك le placard تاعك، la première chambre هاي ليك elle est très spacieuse، و la deuxième chambre هذه اللي حتكون كبيرة عليها. كما قلت لكم خوتنا العقار تاعنا الحاجة اللي تميزو هي l'accès والمرافق اللي قدامه. رقم الهاتف تاع صاحب العقار في العنوان تاع la vidéo، و le prix حيكون ب 900 مليون، ما تراطيش l'affaire، بعقد ملكية ودفتر عقاري. يبقى على خير l'équipe، سلام.